لكم بالدخول. وعليكم السلام. تفضل. قد حضر وفد آخر من الدول غير العربية. الإذن لكم بالدخول. تفضل. كما قلت لكم آنفا إنهم يريدون أن يتشرفوا بكلامكم. ليتفضل. أولهم أبو القيس المخزومي. تفضل. أزيك أمني شيء أبدك. هذا يقول إنه يسلم عليك ويسأل عن حالك. وعجبا، أي لغة هذه؟ ربنا يخليك لي ربنا بعد اسمي ويا باشا. لماذا يتطوع الآن؟ هذا يقول أكرم الله وقال الله لا يحرمنا منه وكنت أشتاق إلى لقائك. يا يقول عربية هذه؟ هيك نعمل هيك كويسة. الذي تفوق به هذا الرجل؟ وهذا يقول إن أمور دولتك جيدة. إنا لله. إياك يمكن بعيد عادي. ماذا يقصد هذا الرجل؟ ويقول كيف يمضي يومكم عادة. لا حول ولا قوة. إنا لله. تفضل. ومن الآخر؟ وإليك خطيبهم أيضا. أيخطب بهذه اللغة السوقية الخرافية؟ حاضرة يا مولاي. هات ما لديك أيها الخطيب. الحمد لله الذي مسك الدنيا بسحر وخلاها إذا يغلق في الهواء برفقة وخلاها بلطف، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلي وناس العربية مش كلمات عربية، هي فيش في الهواء حتى بس غريبة، وكل حرف فيها فهر غريبة كأنه بنت سعيد اللي يحبها يطير في السماء الأفكار ويفني عن يوم عن لعبة مريضة. يا جماعة يا جماعة أهلي إحناها وكما اللغة العربية اللغة اللي فلكن ندخل في اللغة العربية اللغة اللي تتبنى هذا من جميع العالم. كان يوقع أيها الخطيب. تتحدث معنا بلغة الجن. أيها الوزير، هل أتيتني بما تقيل بلغة الجن؟ المعضلة يا مولاي. وهل العلم بشعر أيضا؟ وقد حضر شاعرهم أيضا. إنا لله. تفضل. أمرك مولاي. هل تم بما ستجب السبب
ولصيعة العرب. من للعربية؟ نحن لها أيها الملك أدامك الله. من للعربية؟ نحن لها أسعدك الله. ومن هؤلاء أيها المسلمين؟ أما هؤلاء فرجال العلم والدين، وقد حضروا من الدول غير العربية يريدون لقاءكم. أي تطعم هؤلاء كما تطعم أولئك؟ المعذرة إلى مولاي. أولهم أبو عبد الله إحسان الإيراني، إنه متعلم فكري في الجامعة الإمدادية بباكستان، ويتخصص فيها باللغة العربية في الصف التمهيدي. يتفضل. شكرا لك يا مولاي. إننا طلاب الجامعة الإمدادية التي تقع بالقرب إلى الشارع السياب كيتان باكستان، إنها أكبر الجامعات العربية الإسلامية في إقليم بلوچستان، تدرس فيها العلوم العقلية والنقلية في السنوات الماضية، ومديرها خادم كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل اللغوي الأستاذ نور الدين أدام الله بقاءه، وشيخ الحديث فضيلة الأستاذ السيد داوود شاه أطال الله عمره. أحسنت. ومن الآخر؟ وقد حضر شاعرهم أيضا. ماذا قلت عن العربية أيها العجمي؟ وماذا تعرف عنها؟ فإني لأقولن إلى ما أعلم عنها أيها الملك. وماذا تعرف؟ إني أعلم ما لا يعلمون، ولكن سامحوني في البداية يا صاحب السموم أن أقدم إليكم اعتذاري. نعم أعتذر، إنني والله أشعر برحمة من هذا الموقف. أهي قصيدة شعرية بين يدي أمير الكلمة وفارس الشعر والنثر، وأنا الأعجمي. فالعذر العذر يا سمو الأمير، ومثلكم بالمسامحة وقبول العذر والجديد، فأقول فاخرا مفتخرا شامخا في الأخير. يا لسان الله يا سحر البيان، يا رب المجد ويا تاج الزمان، يا حديث الله في آية تتلى، يا حديث الله في آية تتلى، نورها يسري على كل الجنان. أنزل الرحمن فيك كتابه فغلوت النور في دنيا الهوان. كم سببت العجر في سمع الورى من بيان سحره فوق البيان. أنت لحن الشعر ميزان الهدى وسن الفكر ونبذ الإتقان. بك تحدى الله أقوام الدنيا فاستحال الخاضعين لعنفوانهم. حرفك الميمون يبقى شامخا رغم عتب أو دخول أجنباني. يا لسان الوحي يا تاج الهدى، يا لسان الوحي يا تاج الهدى، يا فخار العرب يا فتر الكيان. أنت نبض القلب ما دام الحجاب، وعلى الحال كالعيش يهناني. فاحفظ الله الذي أكرمها، فاحفظ الله الذي أكرمها، ربنا واختمها بالجمع. ما أبهى ما أنشدت أيها الشعر البليغ، وما أروع ما جدت به قريحتك من درر البيان. لقد نطقت فأصغت القلوب قبل الأذان، وسحرت الأسمع بجواهر الألفاظ، كأنما تقتبس من ضوء القمر وتغترف من نبع الفصاحة الصافية. وهل لديكم خطباء فصحاء أو بلغاء مثلك؟ نعم، قد حضر خطيب معي اليوم. نعم أيها الخطيب، ماذا تقتنع عندك العربية؟ تفضل. أمرك يا سيدي، ولكن كلما أردت بيان الفضل فيكم ارتجف قلبي وارتعشت الأقلام، فأرجو من جلالتكم أن تعبر قصور الصغير في النطق بالسلام. مع السلامة. جزيتم خيرا ولا لقيتم ما بقيتم شرا. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله. أما بعد، فإن العربية ليست مجرد ألفاظ تنطق ولا حروف تكتب أيها الملك، بل هي سجل أمة
لقد أنعم الله عليكم بالعربية التي لا تقف أمامها لغة من اللغات الأخرى، فكم من دول استعرضت لعلوها عليها فهي حاملة للواء الغالبية لا المغلوبية. ولقد أنزل الله بها عليكم كتابه العظيم ونذكر بعده بها نبيه الكريم، ولكنكم استبدلتم النعمة بالكفار حتى لعبتم بلغة القرآن. إي والله يغضبني شديدا ويؤلمني كثيرا كلمة بعض العرب الذين يتركون لغتهم الأم، لغة القرآن والشعر، لغة العلم والحكمة، ويتحدثون بلسانهم العامي الذي يفتقد القوة والوضوح والجمال. هؤلاء يكبرون كلمة العرب ويبعدونها عن مجدها وعزتها، ويزرعون بين الناس عادة سيئة تجعل من اللغة أداة للصرف والتشتت بدل أن تكون تاجا للكرامة والهيبة. يا لها من مصيبة، يا لها من خسارة عظيمة أن تترك اللغة الفصحى التي بها تتصل الأمم ويعرف بها أصحاب الفصاحة والرفيع مهجورة في البيوت والأسواق والشوارع. ويا أمتنا إذا تركوا لغتهم ضائعة بلا حماية، ويا أمتنا إذا تركوا لغتهم ضائعة بلا حماية. للذين نسوا مجد كلمتهم وتركوها مهملة. ولكن إني والله لأمضين منتصرا للغة العربية، فمن رأيته ينطق بالعامية لأجعلن الصوت يؤذيه حتى يتوب، ولأصبن عليه العقاب حتى يعود، ولأجعلنه عبرة لمن يعتبر وعظة لمن يستكبر. فلكم الانصراف أيها العرب. ولكم أيضا أيها الأعجمي الفصاحة، تفضل.